Hello, grade 8, prep 2, in the second session of basics of math. طبعا welcome everyone in our session. Today we will make revision about geometry. النهارده ان شاء الله في الجزء الثاني من السيشن بتاعت البيزكس في الماث هنشتغل على الجيومتري. هيبقى كل تركيزنا النهارده على الجيومتري. طيب في الجيومتري محتاجين نعرف ايه؟ محتاجين اول حاجه نعرف الديفرنت ما بين الثري لاينز دول. لازم اعرف الديفرنت ما بينهم. لما اجي اعمل كده هنا A هنا B يبقى لاين ده بقول عليه لاين سيجمنت. لاين سيجمنت ليه بقول عليه لاين سيجمنت؟ عشان عنده starting و ending point. يبقى has starting and ending point. يبقى line segment has starting and ending point. دي أول point أنا محتاج تبقى عارفها. الحاجة الثانية إن نقدر نعمل measure لللينس بتاعته. يبقى we can measure its length. الحاجة الأخيرة في اللاين segment إن لما أجي أعمل line segment AB هي equals لللاين segment BA. يعني ممكن نعمل writing AB or BA. دي correct ودي correct. طيب السكند line لو هنا برضك في A وفي هنا B ده بقول عليه ray is called ray. ليه بنقول عليه ray؟ عشان ده عنده starting point بس no ending point. يبقى has starting and no ending point. طيب حاجة الثانية we cannot measure its length. We cannot measure its length. خلي بالك لو انت كتبت A B ray it doesn't equal B A ray. ليه يا مستر؟ لأن هنا الستارتنج بوينت هي ال A هنا الستارتنج بوينت بقت ال B. فنخلي بالنا من البوينت دي. طيب حاجة الثانية الثيرد لاين ده بقول عليه straight line. straight line يبقى لو أنا عندي هنا A هنا B has no starting and no ending point. مفيش start ولا end point. We can not measure its length. برضو ما نقدرش نعمل measuring اللينس بتاعته. هنا بقول AB straight line هي equals ال BA straight line. هنا مفيش مشكلة لو قلت AB أو BA. نخلي بالنا بقى إن ال AB line segment هو subset from ال AB ray وال AB ray subset from AB straight line. دي أول بوينت أنا محتاج تبقى عارفها في الجيومتري. الديفرنت ما بين اللاين سيجمنت والراي والستريت لاين. الحاجة التانية اللي محتاج تبقى عارفها في الجيومتري الانجلز. الانجلز ده الفورم بتاع الانجل ده الفيجر بتاعها قال لي it is a union of two rays. It is a union of two rays have the same starting point. يبقى ال two rays دول عشان عندهم نفس ال starting point فعملوا لي حاجة هنا اسمها angle. يبقى الانجل
لو انا هنا قلت هنا A B C يبقى الانجل A B C هي equals ال B A ray union ال B C ray. دي من ضمن الحاجات المهمة اللي محتاج تبقى عارفها. طيب الانجل في عندي kind للانجلز او types of angles. التايبس of angles عندي كده number 1 في الزيرو انجل. الزيرو انجل دي نلاقي الراي ده الفيرست راي والسكند راي above itself يعني فوق بعضيهم، تمام؟ فدول كده عملوا لي زيرو انجل، يبقى الميجر its measure equals 0 degree. طيب second one في حاجة اسمها acute angle. acute angle. الاكيوت angle ده الفيجر بتاعها، ده الاكيوت angle. قال لي الميجر بتاعتي between 0 and 90 degree. number 3 الobtuse right angle. right angle. الرايت انجل ده الفيجر بتاع الرايت انجل بيكون perpendicular like L letter L. يبقى الرايت انجل its measure equals 90 degree. the right angle. number 4 obtuse angle. obtuse angle ده الفيجر بتاع الobtuse angle، وهلاقي الميجر بتاعتي برضو between 90 and 180 degree. number 5 الستريت angle. الستريت angle. في الستريت angle ده الفيجر بتاع الستريت angle قال لي الميجر بتاعتي equals 180 degree. ده الميجر بتاع الستريت angle. last one اللي هي reflex angle. reflex angle ده الفيجر بتاع الريفلكس انجل، بتكون الانجل بتاعتي بالشكل ده، تمام؟ وتكون الميجر بتاعتي between 180 and 360 degree. يبقى انا عندي كده الكايند اوف انجلز عندي 6 كايند. في عندي acute zero right obtuse straight angle وريفلكس angle. طيب قبل ما نسيب الانجل محتاجين نعرف ازاي بنطلع النيم بتاع الانجل. يعني لو انا عندي انجل بالشكل ده عاوز اعرف النيم بتاعها ومديني الليترز بتاعتي، ودي من الحاجات اللي كنا بنتلخبط فيها كتير قوي واحنا في بريب 1. يا ترى النيم بتاع الانجل فهتقول لي دي اكيد، لا النيم يعني تقول لي الليترز بتاعتي. واحد يقول لي اي بي سي، سي بي اي، سي بي سي اي سي بي، سي اي بي، فنقعد نتلخبط كده. لا احنا بكل بساطه بنشوف كده الانجلز بتاعتي فين. ادي الانجلز بتاعتك اللي انت عاوزها، دي الانجل اللي انت محتاجها. فانا هنا عملت ارك حوالين الانجل بتاعتي. الارك ده surround any letter، يعني حوالين any letter هنا الاقي surround البي، هو ده الفيرتكس بتاعتي. يبقى الفيرتكس دي احطها في الميدل، احط الفيرتكس دي بتاعتي في الميدل. طيب الارك بتاعي ده starting from what و ending from what، يعني هو ابتدى منين ووقف فين؟ قال لي بدايته على letter A والاندنج بتاعته هي letter C. يبقى الانجل ABC. في واحد تاني يقول لي مستر طب ممكن تبقى الستارتنج سي. جميل، يعني انت عاوز تحط السي هنا والاي هنا مفيش مشكله، بس اهم حاجه مين اللي في الميدل؟ هي الفيرتكس. طب ما دي سهله يا مستر، ما احنا عارفين انها تبقى اسمها اي بي سي او سي بي اي. جميل. طب تعالى كده نشوف انجل بشكل تاني. ادي كده الانجل دي هنا A B
سي دي اي. انا هنا عاوز اعرف الانجل نمبر 1، الانجل نمبر 2، الانجل نمبر 3. عاوز اعرف النيم بتاع الفيرست انجل، والنيم بتاع السكند، والنيم بتاع الثيرد، والنيم بتاع الفورث. فين الفورث دي؟ دي الفور انجل. طيب نبدأ نشوف الفيرست انجل. انا محتاج الفيرست. طيب فين الفيرست يا مستر؟ ادي الفيرست انجل، عملت ارك اهو، سراوند فيرست. مين الفيرتكس اللي معمول له سراوند؟ البي. جميل، يبقى ده في الميدل. مين اللي ستارتنج؟ هتقول لي ايه. جميل. مين الاندنج؟ هتقول لي سي. يبقى الانجل بتاعتي اسمها اي بي سي اور انجل سي بي اي. طب الانجل 2، ادي الانجلز السكند انجل اللي هي الانجل نمبر 2، عملت ارك بردك سراوند 2. طب الارك ده surround any vertex، الفيرتكس بي. جميل، يبقى ادي الفيرتكس بي في الميدل. طب الستارتنج، قال لي الستارتنج هنا سي والاندنج دي، يبقى الليتر النيم بتاع الانجل انجل سي بي دي اور انجل دي بي سي. طيب لتر 3، الانجل 3، الانجل نمبر 3، ادي الانجل يا مستر نمبر 3، ادي الانجل نمبر 3. برضه السراوند فيرتكس بي، يبقى الانجل الفيرتكس بتاعتها هي بي. الستارتنج هتبقى دي والاندنج هتبقى اي، يبقى الانجل بتاعت الدي بي اي اور انجل اي بي دي. طب تعالى بقى اللاست 1 اللي هي نمبر 4. في واحد يقول لي ايه؟ A B E D C، قال لي كل الليترز. لا طبعا، ادي يا مستر هي سراوند مين؟ قال لي سراوند البي، يبقى الليتر بي هي اللي في الميدل. طب الستارتنج، قال لي الستارتنج هنا والاندنج هنا، يبقى الستارتنج A والاندنج E، يبقى الانجل بتاعتي اسمها A B E or E B A. تمام؟ طيب في واحد سمعته هيقول لي يا مستر طب ما كل واحده من دول ممكن نقول عليها بي وخلاص، ما هي الفيرتكس بي. حلو. طب هي بي بقى انجل بي، يا ترى الانجل بي هتكون دي ولا الانجل بي ديت ولا الانجل بي دي ولا الانجل بي دي كلها، ولا ممكن تبقى الانجل بي عباره عن التو انجلز دول ولا التو انجلز دول؟ فانت كده دخلت نفسك مش عارف تعمل ديترماين للانجلز اكزاكتلي بالظبط. فلازم تعمل ديترماين ازاي؟ بيكون ب 3 letters. طيب كده عرفنا يعني ايه لاين سيجمنت، ستريت لاين، راي، والانجل والكايند اوف انجل. محتاج تبقى عارف كمان الديفرنت ما بين two angles complementary و two angles supplementary. كلنا بنتلخبط في دول يا مستر، يعني ايه two angles complementary و two angles supplementary؟ قال لي في two angles complementary قال لي their sum equals 90 degree. امال ال two angles supplementary قال لي their sum equals 180 degree. يبقى ال two angles الكومبلمنتري ان الاقي ان ال two angles السم بتاعهم 90. فور اكزامبل هلاقي مثلا كده يا مستر 50 و 40 لما اعمل لهم sum هيبقى equals 90. 30 60 لما اجي اعمل لهم sum هيبقوا 90. يبقى دول بقول عليهم complementary angles. طب السبلمنتري فور اكزامبل 180، يبقى ال two angles دول اقدر اقول عليهم supplementary angles. يبقى انا لازم ابقى عارف يعني ايه complementary angles و supplementary angles. طيب في حاجه ثانيه محتاج تبقى عارفها كويس قوي، البايسكتور of angle. بايسكتور of angle يعني ايه بايسكتور of angle؟ ادي الانجل بتاعتي
لو انا جيت عملت هنا ray، والراي ده هنا الانجل اسمها A B C، وعملت هنا راي اسمه B D، وقلت لك ان B D is bisector. اول لما تسمع ان بي دي ده بايسكتور يبقى دي سنس. يبقى انا دايما بتلخبط يا مستر ما بين سنس وزيرفور، هتكلم فيهم حالا. يبقى دي السنس بتاعتي، يبقى زيرفور بتاعتك ان التو انجلز دول هيكونوا equal. يبقى هنا الميجر of angle A B D هي equals measure of angle D B C. يبقى التو انجلز دول هيكونوا equal، ولو هم equal يبقى ده كده يا مستر بايسكتور. يعني لو جه قال لي ان في الجيفن ان دول equal يبقى البي دي ده هو بايسكتور للانجل سي بي اي. طيب، واحنا كنا شغالين دلوقتي عرفنا ان في حاجه اسمها sense، حاجه تانية اسمها therefore. تمام؟ امتى بقول sense و therefore؟ قال لي sense لما يكون given. لما يكون ايه؟ given. لما تكون information، يعني حاجه انت عارفها. تمام؟ طب therefore you reach to new for information، يعني انت وصلت لنيو information، وصلت لحاجه جديده، عملت discover، تمام، لحاجه جديده، يبقى ده therefore. طيب مستر لو انا اتلخبطت ما بين sense و therefore البروف هيبقى فيه عليه ماركس هتقل مني؟ لا. امال السنس والزيرفور بنحطهم ليه؟ كمنظر شياكه بس، مش اكتر من كده. ان انا ممكن اكتب البروف بتاعي من غير سنس وزيرفور، ودي حاجه تخلي بالك منها كويس قوي. طيب نكمل اللي احنا عاوزين نقوله. عندنا حاجه تانية، لو انا عندي هنا انجل، الفيرتكس بتاعتي اهي، وعندي انجل تاني، عندي another angle، عندي another angle، يعني عندي 1 2 3 4 5، وال5 angles دول عندهم the same vertex. عشان هم the same vertex بقول عليهم accumulative angles. accumulative angles، فبقول كده the sum of accumulative angles equals 360 degree. يبقى the sum of accumulative angles at one point equals 360 degree. دي من البوينت اللي محتاج تبقى انت حافظها كويس جدا. دي مش هتكون given تاني، دي خلاص احنا خدناها في بريب 1 فمش هيقول لك عليها تاني. يبقى the sum of accumulative angles at one point equals 360 degree. طيب نيجي حاجة تانية احنا خدناها في بريب 1 من الحاجات المهمة جدا، الكونكرنت. الكونكرنت، الكونكرنت بتاعت التراينجل، الكونكرنت of two triangles. ايه الكيسز بتاعتي؟ احنا خدنا يعني ايه كونكرنت الاول. طب تعالى الاول نفتكر يعني ايه كونكرنسي. ادي يا مستر هنا كونكرنسي. الكونكرنسي دي اللي هي لايك الايكوال، بس الايكوال دي between النمبرز، اما الكونكرنسي between الشيبس. between الشيبس. فلو انا عندي لاين ولاين، امتى اقول على التو لاين دول اقول عليهم concurrent if they have the same length. يعني لو التو لاين دول have the same length يبقى اقول عليهم concurrency are equal in length. يبقى هنا two line segments are concurrent if they are equal in length. if they are equal in length.
ده كده يا مستر للتو لاين سيجمنت. طب مستر للتو انجلز، ادي تو انجلز، يا ترى ينفع ان هم يكونوا concurrent؟ امتى يكونوا concurrent يا مستر؟ لما يكونوا have the same measure of angle، have the same measure، are equal in measure. يبقى هنا ان two angles are concurrent if they have the same measure، أو ممكن نقول they are equal in measure. طيب عندنا يا مستر البوليجون، ادي بوليجون وادي بوليجون. امتى اقول ان التو بوليجونز دول are concurrent؟ هنا بحط two condition بقى، ان يكون في عندي two condition. الفيرست one ان all sides are equal، all sides are equal، يعني السايد ده equal السايد ده، فبقول ايه؟ all sides are equal in corresponding polygon. when all angles are equal وبرضك corresponding، يعني الانجل دي مع الانجل الكورسبوندنج بتاعتها اسمها الكورسبوندنج انجل. ما ينفعش اخد الانجل دي مع الانجل ديت، يبقى دول كده مش ما ينفعش دول كده يكونوا corresponding. يبقى التو بوليجون يكونوا concurrent امتى؟ لما يكون في عندك two conditions، ان السايدز والانجل are equal the corresponding in other polygon. طيب ده بالنسبه لكلمه concurrent. طب تعالى بقى نشوف للكونكرنت بتاعه التراينجل. ادي الكونكرنت of two triangles. امتى الاقي ان two triangles are concurrent؟ في عندي four cases، عندي four cases. الفور cases بنقولهم كده S S S. Number 2 S A S. Number 3 A S A. Number 4 R H S. يبقى عندي 4 cases عشان اقدر اقول ان two triangles are concurrent، ان two triangles are concurrent. طب تعالى كده نشوف الفيرست كيس. ادي triangle وادي triangle كمان. امتى اقول على two triangle دول are concurrent؟ لو انا جيت عملت كده قلت ان السايد ده equal للسايد الكورسبوندنج، والسايد ده كمان equal للسايد الكورسبوندنج، وان السايد ده كمان equals للسايد الكورسبوندنج ده. يبقى هنا فبقول اس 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 عشان سايد وسايد وسايد، يبقى انا عندي 3 sides equal. طيب نمبر 2 في السكند كيس، انا هنا يا مستر عندي triangle و triangle. امتى هقول التراينجل تو تراينجل دول concurrent؟ لما اقول كده السايد مع السايد ده والسايد مع السايد ده، جميل، وانجل، يعني تو سايدز وانجل. اي انجل؟ قال لي لا included angle. ايه included angle؟ يعني ايه included angle؟ يعني لما يكون التو سايدز دول الانكلودد، دي الانكلودد انجل البتوين، ما ينفعش اخد اي تو انجل وخلاص. تمام؟ طب تعالى كده نشوف تاني. ادي اهو تراينجل تاني كده، وادي كمان تراينجل. لو جيت عملت السايد ده مع السايد ده والسايد ده مع السايد ده، يبقى فين الانكلودد انجل؟ ايوه جود، هي دي الانكلودد انجل. مش كده بقول اس اي اس. بص كده خدت بالك من ايه؟
من الاي دي اللي هي الانجل، هتلاقيها فين؟ between الاس والاس، between الاس والاس. طيب نمبر 3 ASA، ASA ادي تو ترينجل. تمام؟ في التو ترينجل لو انا جيت قلت لك ان الانجل دي ايكوال للانجل الكورسبوندنج هنا، والانجل دي ايكوال للانجل الكورسبوندنج اللي هنا. بص بقى اني سايد؟ السايد اللي بيعمل ماتشنج ما بين التو انجل. يعني اني سايد؟ السايد ده. عشان كده حطيت الاس فين؟ في الميدل بردك. تمام؟ يبقى لازم يكون السايد اللي بيعمل ماتشنج، اللي بيعمل جويننج ما بين التو انجلز. تمام؟ يبقى انا كده عندي 3 كيسز لغايه دلوقتي: اس اس اس، اس اي اس، اي اس اي. طيب نمبر 4 ار اتش اس، ار اتش اس. ايه الار اتش اس دي؟ طيب تعالى كده نشوف الار اتش اس ديت. ادي الار اتش اس دي، الكيس دي سبيشال فور رايت انجل تراينجل. يبقى دي معموله فين؟ سبيشال في الرايت انجل تراينجل. يبقى اول لما اشوف تو تراينجل والتو تراينجل دول رايت، اول حاجه هتروح ليها دماغي عشان اعمل بروف ان هم كونكرنت هي مين؟ الار اتش اس. طب جميل. طب ايه الار دي يا مستر؟ الار دي يعني رايت. جميل. يبقى انا هنا عندي في التو تراينجل هلاقي فيه رايت انجل. طب ايه الاتش دي يا مستر؟ قال لي دي هايبوتنس. هايبوتنس. فين بقى الهايبوتنس يا مستر؟ هو ده الهايبوتنس. طب انت عرفته منين؟ قال لي السايد الاوبوزيت للرايت انجل ده is called hypotenuse. يبقى الهايبوتنس هو السايد الاوبوزيت للرايت انجل. السايد الاوبوزيت للرايت انجل is called hypotenuse. خلي بالك عشان ده هنرجع لها تاني في بايثاغورس ثيرم كمان شويه. يبقى ده الهايبوتنس. طيب والسايد يعني انا هاخد اي سايد. يعني ايه يا مستر؟ يعني لو انا جيت عندي right angle triangle وادي right angle triangle، ادي two right angle triangle، عاوز اعمل بروف ان هما concurrent. لو لقيت ان الهايبوتنس equal للهايبوتنس وسايد كمان، اي سايد اي سايد، يعني ممكن ده يبقى دول كده concurrent، ممكن دول يبقى دول كده concurrent. تمام؟ انت كده كده الرايت already exist. فاضل لك مين؟ تبقى فاضل لك تعمل بروف الهايبوتنس equal هايبوتنس وسايد كمان. تمام؟ عشان كده بقول RHS. اوكي؟ طيب كده زياد، ويلكم زياد ومحمد. Do you want to ask me any question? لا يا مستر تمام. اوكي لغايه دلوقتي في اي بروبلم؟ تمام. لا تمام. تمام حلو قوي. الحاجات دي خلي بالكم هتحتاجوها في بريب 2 وبريب 3، فالسيشن دي مهمه بالنسبه لكم. طيب كده احنا خلصنا الكونكرنت بتاعت التراينجل. طيب محتاجين نعرف ايه تاني؟ كنا خدنا في بريب 1 التو ستريت لاين او التو لاين كده بيعملوا intersect at one point. لما يعملوا intersect at one point فبيعملوا لي 4 angles. عندي 1 2 3 4. فقلنا كنا بنقول ان angle 1 equals لانجل 2 وانجل 3 هي equals لانجل 4. طيب كنا بنقول ان angle 1 equals الانجل 2 y وانجل 3 equals الانجل 4 y. كنا بنقول عشان خاطر حاجه اسمها VOA. ال VOA ديت اللي هي vertically opposite angles. vertically opposite angles. يبقى دول كده هقول ان هم equal ودول هقول ان هم equal. دي من الحاجات البيزكس اللي في الجيومتري محتاج تبقى عارفها. ان تقول الانجل دي هي equal الانجل دي. ليه؟ تقول لي VOA كاتب لي كده على طول جنبها VOA. اول لما تكتب VOA هعرف ان انت فاهم ان انت كاتب عشان انت تقصد بيها vertically opposite angle. طيب محتاج تبقى عارف ايه تاني؟ محتاج تبقى عارف البايثاغورس ثيرم. بايثاغورس
ثيرم. تعالى كده نكتب بايثاغورس ثيرم. ادي اهو بايثاغورس ثيرم. دي من الحاجات ال very important وهتحتاجها كتير قوي. البايثاغورس ثيرم قال لي البايثاغورس ثيرم بتقول لي ان انت عندك right angle triangle. ادي اهو right angle triangle. في right angle triangle ده مستر سوري يعني بس erase ده كده عشان نظبط التراينجل بتاعنا. ادي اهو في right angle triangle احنا اتفقنا ان ده hypotenuse وان دول التو sides. طيب فاحنا هنا هنكتب الليترز بتاعتي A B C. طيب احنا هنا عندنا ان الانجل C measure of angle C equals 90 degree. دي sense. يبقى therefore لو انت عاوز تعمل calculate للهايبوتنس فهتقول كده A B power 2 هي equals AC power 2 plus BC power 2. ولو انت عاوز تعمل calculate للAC اللي هو السايد يبقى ده مش هايبوتنس، يبقى AC power 2 هتبقى equal minus. فعشان الماينس فهكتب الهايبوتنس هو الفيرست. ليه؟ عشان الهايبوتنس هو الجريتست سايد. يبقى هنا longest سايد. يبقى هنا AB power 2 minus BC power 2. طب انا عاوز اعمل calculate للBC power 2 نفس الكلام ده سايد يبقى انا هعمل ماينس يبقى AB power 2 minus AC power 2. هي دي الرولز اللي خدناها في بايثاغورس ثيرم. لو انت عاوز تعمل كالكوليت لهايبوتنس يبقى بلس، لاي سايد هتعمل ماينس، لسايد ماينس لهايبوتنس بلس. طيب مستر ممكن اكزامبل كده تفكرني بيها؟ دي بالذات هديك عليها اكزامبل لان انا دي بالذات محتاجك تفتكرها كويس قوي عشان موجوده عندك في بريب 2 وبريب 3. ادي يا مستر A B C وهنا 3 سنتيمتر 4 سنتيمتر. عاوز اعمل كالكوليت للA C. طيب اختصارا للوقت واختصارا بردك ليك انت تقدر تعملها كده ان تقول له كده الميجر بتاعت الانجل B measure of angle B equals 90. انت عاوز تعمل كالكوليت للاي سي بدل ما تقول اي سي باور 2 قول اي سي بس واعمل سكوير روت واعمل بقى اي بي باور 2 بلس بي سي باور 2. يبقى انا ما شلتش الباور 2 من هنا، انا شلت الباور 2 من على الاي سي بس وانا بشيل الباور 2 رحت عامل سكوير روت. يبقى هنا سكوير روت ل 3 باور 2 بلس 4 باور 2 يبقى سكوير روت ل 25 تطلع ب 5 سنتيمتر. طب اكزامبل كمان ادي يا مستر تراينجل تاني وادي هنا A B C وهنا C الرايت انجل تراينجل رايت انجل وهنا يا مستر 10 سنتيمتر هنا 8 سنتيمتر وعاوز اعمل كالكوليت للاي سي فيبقى الاي سي برضو هعمل سكوير روت. ده هنا مش هايبوتنس ده سايد يبقى انا هقول له اي بي باور 2 ماينس البي سي باور 2 عشان ده مش هايبوتنس فعملت ماينس والماينس يبقى هعمل الهايبوتنس هو الفيرست 1 يبقى السكوير روت ل 10 باور 2 ماينس 8 باور 2 تبقى ايكوال 6 سنتيمتر. دي من الحاجات المهمه جدا محتاج تبقى عارفها كويس قوي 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 هي البايثاغورس ثيرم. طيب استاذنكم بس شباب ان احنا نقفل اللينك وهنخش على نفس اللينك عشان الزوم هيفصل علينا. اوكي